الشخير، هل هو صوت مزعج أم رسالة تحذيرية من جسمك؟ كثير من الناس يتجاهلونه، ولكن الحقيقة أن الشخير في بعض الأحيان يكون أبعد من مجرد إزعاج ليلي. لازم تعرف أن بعض أنواع الشخير قد تكون دلالة على مشكلة صحية خطيرة تحدث لك وأنت نائم دون أن تعرف. وفي هذا الفيديو سنكتشف ما هو الشخير فعلا، متى يكون طبيعيا ومتى يصبح خطيرا يجب الانتباه له، والأهم كيف يمكن التقليل منه أو إيقافه. تابع معنا لأن ما ستسمعه قد يغير نظرتك للشخير تماما. السلام عليكم، أنا ضياء خلف، طالب في كلية الطب البشري جامعة دمشق السنة السادسة. ما هو الشخير؟ الشخير هو صوت مزعج يصدر أثناء النوم نتيجة اهتزاز أنسجة مجرى الهواء العلوية بسبب ضيقه وتراخي عضلاته، ويمكن أن يكون بسيطا أو مؤشرا على حالة صحية خطيرة مثل انقطاع النفس الانسدادي النومي. الأسباب الرئيسية للشخير: 1. ارتخاء العضلات. تسترخي عضلات الحلق واللسان أثناء النوم وتتسبب في اهتزاز الأنسجة وتضيق مجرى الهواء. 2. تشريح الفم والحلق كالحنك الرخو المنخفض أو اللهاء الطويلة، كلاهما يعيقان من تدفق الهواء. 3. زيادة الوزن. الأنسجة الدهنية الإضافية حول الحلق تزيد من تضيق مجرى الهواء. طبعا إذا بتعاني من السمنة فيك ترجع تشوف الفيديو السابق، حكينا فيه عن أسباب السمنة وطرق العلاج. 4. استهلاك الكحول. يرخي الكحول عضلات الحلق بالإضافة إلى مضاره الثانوية الكثيرة. يقول الله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. عافانا الله وإياكم. 5. مشاكل الأنف كاحتقان الأنف المزمن أو انحراف الحاجز الأنفي، ما يعرف بانحراف الوتيرة، كلاهما يساهمان في حدوث الشخير. 6. وضعية النوم. النوم على الظهر يزيد من الشخير بسبب تأثير الجاذبية الأرضية، بالإضافة إلى اللوزتين الكبيرتين واللسان الكبير والفك الصغير أو المتراجع للخلف. والآن، هل الشخير خطير؟ تعتمد خطورة الشخير على نوعه وشدته وتكراره. الشخير الخفيف. الشخير الخفيف وغير المتكرر يعد أمرا طبيعيا ولا يحتاج فحصا طبيا أو علاجا، ويكون تأثيره الرئيسي على شريك السرير أو الغرفة، والذي قد ينزعج من الضوضاء العرضية. الشخير الأولي. يحدث الشخير الأولي أكثر من 3 ليالي أسبوعيا، ونظرا لتكرار حدوثه قد يسبب إزعاجا أكثر لشركاء النوم، ومع ذلك لا يعتبر مشكلة صحية إلا في حال وجود علامات اضطرابات النوم كانقطاع النفس النومي، وفي هذه الحالة قد تكون الفحوصات التشخيصية ضرورية. الشخير المرتفع المصحوب بتوقف متقطع في النفس، والذي يوقظك فجأة من النوم أو يجعلك تشعر بالاختناق والتعب النهاري الشديد، وهو علامة على انقطاع التنفس الانسدادي النومي، وهي حالة تستدعي استشارة طبية ضرورية وفورية. يرتبط انقطاع النفس الغير معالج بالنعاس الشديد أثناء النهار ومشاكل صحية خطيرة، بما في ذلك أمراض القلب والأوعية الدموية، ارتفاع في ضغط الدم، السكري والسكتات الدماغية والاكتئاب. والآن، متى يجب علينا مراجعة الطبيب؟ أغلب حالات الشخير سليمة، ولكن يجب زيارة الطبيب إذا كان الشخير مصحوب بانقطاع التنفس الانسدادي النومي، الشخير الذي يحدث أكثر من 3 ليالي أسبوعيا، الشخير العالي جدا والمزعج، الشخير مع أصوات اللهاث والاختناق، النعاس أثناء النهار وعدم التركيز، الصداع والاحتقان الصباحي، ضغط دم مرتفع، وصرير الأسنان ليلا. إذا لاحظت أي من هذه العلامات فلا تتردد أبدا في أخذ استشارة طبية للتأكد إذا ما كان هناك حاجة لإجراء اختبارات أو علاج إضافي. العلاجات التي تساعد على إيقاف الشخير: 1. فقدان الوزن الزائد لتخفيف الضغط على مجرى الهواء. 2. الحد من استخدام الكحول والمهدئات، يعتبر الكحول سببا شائعا في الشخير، كما أن الأدوية المخدرة يمكن أن تؤدي إلى الشخير أيضا. 3. وضعية النوم، النوم على الجانب بدلا من النوم على الظهر. 4. رفع رأس السرير،
قد يساعد رفع الجزء العلوي من السرير باستخدام رافعات على التقليل من الشخير. 5. تخفيف احتقان الأنف. يمكن الحد من الشخير باتخاذ خطوات بالتخلص من الحساسية أو غيرها من الأسباب التي تؤدي إلى احتقان الأنف. قد تساعد شرائط التنفس التي توضع على الأنف في فتح الممرات الأنفية أثناء الليل، بالإضافة إلى موسعات الأنف الداخلية. ويمكن اللجوء إلى العلاج الجراحي إذا كان لديك حنك رخو منخفض أو لهات طويلة. وإذا عجبك الفيديو لا تنسى دعمنا بالضغط على زر الاشتراك والإعجاب، وإذا عندك استفسار حول نقطة معينة اكتبها بالتعليقات بعد الصلاة على النبي. ودمتم في صحة وعافية.